طب دكتور، هو دلوقتي وزنه 104 وطوله 160 وسنه 45 سنة. هو بيقول لك انا بمارس حياتي عادي جدا، ما عندوش اي توتر طول اليوم وما عندوش صعوبة في ممارسة حياته، لا في النوم، لا في الحركة، ولا في الاكل، ولا بس لما بيجي ينام بيتنفس من بقه، ما بيقدرش يتنفس من الانف. هو ما بينامش كويس، يعني ينام ويقوم، عنده نوم متقطع يعني. هو حكي التنفس ان هو حد يتنفس من الفم بس، ديت مش شرط ان هي تبقى ليها علاقه بالاو اس اي. بس الاو اس اي طبعا يعني ان هو بيبقى المريض لا ما بالظبط، بقول لك هو المريض بيبقى زي الشرقان يعني. هو يعني حضرتك عارفه في ملاعب الكوره لما حد بيقع يقول لك كده بلع لسانه. هو ده اللي بيحصل، ان المريض بيبلع لسانه وهو نايم. فيقف التنفس خالص. فلما بيبلع اللسان يبدا يحصل الشخير، بعد كده يتخنق. فيروح عادل نفسه او يصحى من النوم خالص عشان يبدا يتنفس. فبالتالي بيصحى الصبح مهما نام ما حسش ان هو شبع النوم، لان هو كل ما يخش في النوم العميق يحس يطلع تاني. النفس بيتقطع بس فما بيخش، هو ما بياخدش نوم عميق خالص. هو النوم العميق هو ده اللي هو الديب سليب، ده للفيزيكال هيلث، لصحه جسمك. اللايت سليب اللي هو النوم الخفيف ده للصحه العقليه، ده اللي احنا بنحلم فيه. اللي هو فحتى تلاقيه ان المريض بيبقى معظم النوم لايت سليب، فبيحلم كتير جدا. يعني دي برضو في ناس بيجيلها كوابيس. لا دي مفزوعه ومش قادره تاخد نفسها يعني بالظبط. يعني حتى برضو من الحاجات اللي الناس كتير بيقولوها ان هم بيحلموا كتير قوي. وده اللي بيؤدي للمود سوينجز اللي انا قلت عليها، اللي هو تقلبات المزاج في الصبح، وبيجيب الصداع برضو. تمام. طب دكتور، هناخد اتصال.